هلو هلو، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. انا عارفه ان انا غبت عنكم كده غيبه بسيطه، بس كنت تعبانه، بس والله وحشتوني جدا. فيديو النهارده بقى راجعه لكم بفيديو قوي، هتكلم فيه موضوع مهم لكل عروسه، هي الحلل والطاسات. هنتكلم نجيب كام طقم وايه الانواع اللي نختارها ونبعد عن ايه. تابع الفيديو للاخر عشان تستفيدي من تجربتي. بس قبل ما تبتدي الفيديو ما تنسيش كده تشجعيني باللايك وتشتركوا في القناه، وابعتي الفيديو لاي عروسه لسه بتجهز وكومنت حلو كده منكم. ويلا بينا نبتدي الفيديو. اول حاجه هنتكلم عنها هي الحلل. انا جبت طقمين بس وده كفايه جدا، يعني مش هتحتاجي اكتر من كده. اختاري النوع اللي يناسبك، سواء جرانيت او تيفال او سيراميك او ستانلس او المونيا. لكن عن تجربتي الشخصيه الصراحه انا جبت الجرانيت احسن من التيفال والسيراميك بكتير جدا، لانهم بيتقشروا بسرعه، لكن الجرانيت بيعيش اكتر وبيستحمل. يعني انا بالنسبه لي الجرانيت عند ماما كنا بنستخدمه فكان بيعيش معانا اكتر. لكن السيراميك والتيفال لما جبنا حله تيفال، احنا كان عندنا طقم اساسا تيفال وجبنا حله بعديه برضو عشان الطقم باظ، بيقشر بسرعه جدا ومبتعرفيش تغسليه كويس. انا بحس بكده وهو دايما بيقشر معانا. فانت جيبي جرانيت احسن بكتير. والطقم التاني بقى جيبيه ستانلس، وده مهم جدا يكون موجود، بس خدي بالك تجيبي نوع نضيف. صراحة الطقم ده ماما جابتهولي وانا في اعدادي، فكنت صغيرة ما بفهمش اي حاجة. بصوا منظر الحلة من اول استخدام ومش عارفة اعمل فيها ايه. فالحلة من تحت كده هو حلو، بس الحلة من تحت كده معرفش يعني بتسود كده وبيحصل لها حاجات غريبة. ده من اول استخدام، من اول ما تحطيها على النار كده بتلاقيها اسودت وفرقت وما بتطلعش خالص خالص خالص. فلو عندكم اي نصيحة قولولي والنبي. الصراحة انصحكم بهو زهران او الزانوكي. الاتنين دول حلوين جدا ومجربوهم فعلا حلوين قوي. وبلاش الحلل الالمونيا لانها بتتخرم مع الوقت، كان عندنا حلل الالمونيا عند ماما وكانت بتتخرم، فلا ابعدوا عن الالمونيا خالص. وفي طقم الجرانيت، لو لقيتي الطقم اللي هو بيكون فيه جريل يبقى حلو جدا ووفرتي، لان الجريل لوحده بيكون غالي قوي. انا الطقم بتاعي ماركة ماستر، لو انتوا عارفينها، اللي هي ماستر الزانوكي، دي حلوة قوي الصراحة. وكان الطقم بتاعي بقى عبارة عن 4 حلل مقاسات وجريل وطاسة. فالصراحة هو جريل اللي بيتفتح ده اللي انتوا شايفينه، فالصراحة كان حلو قوي. بس عندي عيب صغير فيه قد كده، وهو الطقم جميل جدا، ان شكل الحلة من تحت صعب في التنظيف. يعني بصوا مهما عملت، يعني انا مش بعمله غير بالسبونشة والله يعني، بس ما بيتنضفش كويس. بجيب الفرشة اللي هي الصغيرة دي وبقعد ادعكه كده برضو، مفيش اي حاجة. فلو عندكم نصيحة برضو قولها لي. التصاب بقى، انا جبت طقم اللي هو ال3 قطع احجام مختلفة وبستخدمه يعني كتير، هو ده اللي بستخدمه، ده الاساس بالنسبة لي. بس اكتر حاجة بستخدمها فيه هي الوسط والصغير. الكبيرة الصراحة ما استخدمتهاش غير مرة مثلا عملت فيها كريب بس كده، لكن اللي هي الوسط والصغيرة دي اكتر حاجة انا استخدمتها. وجبت كمان هوك، بس للأسف ما عجبنيش خالص خالص خالص. يعني انتي لو هتجيبي الهوك جيبي اللي هو الهوك ده اللي احنا بنقلي فيه، يعني اللي هو بيبقى غويط كده، متهيألي اسمه هوك يعني. ما اتلخبطتش انا. انا جايباه تيفال، قشر معايا بسرعة، وكمان لما قليت فيه مش بينضف خالص بسهولة. يعني نأسف لبشاعة المنظر، مش بينضف بسهولة خالص. دايما الزيت بيبقى فيه، يعني برغم ان انا ما بسيبش الزيت فيه، بحط الزيت برميه وبغسله، بس برضو مفيش فايدة. فلا انا بنصحك الهوك تجيبيه استانلس عشان تقدري تغسليه براحتك وكمان ما يقشرش معاكي. وجبت كمان طاسه ميني كده بتكون حلوه قوي، طشه الملوخيه او لحاجات اللي هي عارفين ان انتوا عايزه تعملي بيضه اومليت واحده، الحاجات الصغنونه دي. انا الصراحه دي تيفال، يعني دي الوحيده اللي تيفال، بس الحمد لله عايشه ايه. ولو لقيتي نوع تاني جيبيه، بس انا دي عشان ما بستخدمهاش غير لطشه الملوخيه بس، او بعمل فيها بضايه بس ما بتستخدمش كتير. انا كمان كل طقم حلل جبته كان فيه طاسه، بس بصراحه ما استخدمتهمش، اكتفيت بالطقم ال3 طاسات، هو ده كان حلو بالنسبه لي. وانتي لو هتجيبي طقم ال3 طاسات حاولي بقى في طقمة الحلل ما تجيبيش معاها اللي هو بيبقى فيها طاسة. لو بقى عاجبك طقم ومشتملاته بس في طاسة فمش مشكلة يعني،
جيبيه يعني، مش مش ازمه. بس فانا بالنسبه لي الحاجات اللي انا استخدمتها واكتفيت بيها طقم الثلاث طاسات والهوك والطاسه الميني والجريل اللي كان مع الطقم. وللدلع بقى ممكن تجيبي طاسه كريب كده، بس دي اختياري يعني، ما بقولكيش اجباري. لان دي بتبقى للدلع، عشان ممكن انتي تعملي الكريب اساسا في اي طاسه عندك عادي. يعني أنا الطاسه الكبيره دي كنت بعمل فيها كريب، فهي حلوه جدا، والماركه كمان بتاعتها حلوه قوي يعني. فالصراحه تحفه. فمش لازم تجيبي طاسه كريب، هي للدلع، او انتي مثلا عايزه تجيبيها او كده جيبيها. وبكده نكون خلصنا الفيديو. لو الفيديو عجبك ما تنسيش اللايك واشتركوا في القناة وشجعوني اكمل، واكتبوا لي في الكومنتات تحبوا نتكلم عن ايه الفترة الجاية. ومستنية تعليقاتكم الحلوة اللي بتبسطني دي. بحبكم قوي. باي باي.